مربع، فانا عجبني الايه المربع ده احلى. زي ما بوريكم كده 6. شكلهم حلو قوي، والقعده بتاعتهم خشب، وعلى فكره لهم يد، يعني اليد ده اللي انا هوريها لكم دلوقتي ليها يد كده هتتحط فيها لما تيجي تتركب ان شاء الله. هوري لكم دلوقتي ايه هي شكلها يبقى ازاي. ده زي ما بوريكم كده 6. حبيت اوريه لكم كده النهارده، وشكله الايد بتاعته يعني مديه اللي هي الغطا بتاعه، اليد بتاعته زي الخشب كده، هي مش خشب بس يعني مطليه زي الخشب. حلو قوي، شكله حلو وشيك وعجبني. في منه على فكره في السوق انواع واشكال، بس انا يعني لقيت ده والله بالصدفه. انا كنت هجيب التاني اللي هو المدور الاربعه، ولقيته عنده، قال لي ده نازل عليه عرض، كنت جايباه ب750 جنيه. ده كنت جايباه ب750، دي كان ب950 بس، وكان فيه لون ذهبي كده، بس ده انا يعني عجبني اكتر من التاني. زي ما بوريكم كده شكله، شوفوا شكله